عندنا فلسفة ولاباس، كان مليح malgré عطاونا عناوين فرعية، بصح معليش خدمنا الحمد لله يا رب. فوتنا علوم طبيعية والحياة، كان في متناول الجميع، اللي قرا راه يجاوب على الأسئلة واللي ما قراش هذيك هي. ما همش قايمين بينا صراحة، راحة الكلمات ما كانش، حابسين الماء سخون. التنظيم الداخل ما يشرفش. وش من ناحية مثلا؟ من ناحية الأساتذة الداخل، يعني رئيس المركز ما شاء الله يعني هكذا قايم بالدور تاعو، أما الأساتذة ما الدور تاعهم ما يشرفش. في كلاسنا ما جاوش كامل، جاو غير 5 7 بنات هكاك، هذا ما كان. غيابات هما ما حاجة ما تبدلت. bon انا نحكي لك واش كاين في كلاستي، غيابات هما ما زادوش جاو ثاني les retards كيما، بصح toujours قاعة فارغة 8 في 20.